نعاخ حاليوم صبغ تمني ملكي مسبعل صقب كخون حدركي ناتي هفتقن أمام قلت فقرات زنبر زمدنا مستبتك أودات قلطيفهم يحقسوا تقالاقي لخبلون يسمعهم ግን ከይዶም ጎይ ይጣዓሱ በንጻር ኣዋልድ ግን ሽዑ ኣምሪረ ንበኸያ የሓዝና ይልምንኦም ገለ ብድሕሪ ግን ፍጹም ነተወዲ ክሪኦውን አይደለም ክንደይ ነገር በኸይ ክንደይ ሓሚና ገለገለ ምሽቶ ሕጂ ከም ዝኾነ አይቀርም ምጭራሽ ማንም ሰብ መፂኡ ንዓይ ከም ዝኸሸፍኒ ከም ዝኽእል ነገር ሰብ የለን ንነፍሰይ ይስማዕ ማለት እዩ ሕዛ ሕጂ ከምኡ ክትከውን ከለካ ግን ብምሉእ ልብኻ ክትኮን ኣልቅስ ስለትኸውን እዩ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ግን ብምሉእ ልብኻ ከምኣ ምዃን ከብድ ማለት እዩ ኣብዚ ሲቹዌሽን ተተፈቲንካ ወኸቢድ ተተፈቲንካ ካብ 100% ሲያ 100% ማስ ከቢድ እዩ ማለት እዩ 100% የለልክ أنا السبعة سمعت اللي يتصبني رمو هو جن حكى ولا ندحر كم استقاتي مك حدا نجار مرة عندي خات دهونا تزي قاتي مك كمان كحما صرتكم فترة قال مسقات أنا كأبي وقت مرة حياة سب أنا هو في الله يقول كأختها بك خمس تنكس يا مسلم زغون نجار تقاتي مازن خمودي كنت باي ذا واي أنا خابزن نيكو سات قل أيكونكم بس حاجة هم بلاد أنا قل مالتي نزخور نجار نامنات يتأمن بوزيتيف نجار نيزغير حاجة هو اللي جزء أنا بتناي شعر خمسة قال لك بروح نايش حزمة بيك أفسي نتفستيت ألا فكران بكا وهم صبوا واحد لين تايم سلاكا نزع أنا أخوانا زعيد ساعات زلا حياة سبخون زبالة نسي لازم بقى أيام مسؤولي كم ستين كيلو بلس إن شاء الله كهم زي أنا اللي قا حمزة قوم قانست كم تبغى ساعات أنتي سكت نجري باتي تنجر فريسكا مش تحسب كأي نجرات قلق لك هلا حسبيها لا تحرس هيك تريقها لها نفس خاطر تريقها لها خمجي لاقى الخاصوي راه تكون نكو عبا قاعد أنا أوه أنت قاعد مكان يا برازر نخونس كتلني لبي مستسيرة شرطت الله يجيب يغيتلن حسابها سامع معي طالع حسابها خيروا لدرجة خيركم يهم وديهم أنزل بتناركوا أبيهم نكو حدا كده من الناس ده بتسعينون تسوى لغمت عن قلة صار عنا بيفو بزت من هو مصوبة يتبو معجريها في واحد بتنا توصيلاته أبزي حجز كل كيهم مستاجركم يوم يا أبزي عندي تسامعونكم بيفو تسامع على أنا حجز بيفو تسامع مسوالد كوينكم كون برازر ودي سيستر كتب لني حيزل الغاية تيجن أنا بتاعنا بيفو تسامع ولا سدبز حس لدست بلي كومسي أبي والدي دبز حتي مرة عنده وقت تفكيرها بقى بنوعي أنا ترفقه تودي أقول لنا قاعد تقولون بقومي حد مستنوات في حاضر رازر مسوال اللي حالكم قاعد تصرفني نغيت أبز حاجة جديدة زلوا أصلوا تذكرنيستيو ناي تيك توك إنستغرام لايف مش حق إني هي وطن سدز تحاوسن مش زخون سبت أنا زلوا زمنا كمسرت هاي كلامي بنصارو صلوا تودات كم حدا تكل سدز تقامو مش استفعل على والد زمنا مستروتون كم ميديا واتس أيقونة برو أي تقامون رواد بتصدمه حمادات كنا تسمع زيا اوكي ترداتنا ردت يا مشو ابز حجي زي ان شاء الله عماس ميدا زلو اوالسي انستغرام لايف مسحق نيوتن تحاوس ነገር ወርዲሃን ምስ ዝኾነ ሰርጥዕና ዘሎ ዝምናስ ምስተራ ይከላል በጻርቶ ማውዳት ግን አብቆም ሆሎስ ምስ ዝኾነ አይነት ቋል በጻሩ ሶም ጽቡቅ ዝምና ውስጥ ሳይል ራስ ፈርጋት እንጂ እስከበለ ለጀምር ነው ሶም ተፈያት حكي كارماني أنا أعمله حقي كلاك إني حشك كلاك إني أصابي زمركز نايم حكي إحنا تس طلع سوات هلا أطبعنا إحنا عمل تعمي أنا خلص فترة أنا تيك توك إنفلونسر سوسو تبهلا نايم ما بتصير أوكي شفت بلاك أصلا داخل هذا تنظيم واي في ماتريال دست بلاك ما أتى تصفف ما أتى هذا من لا هم قالوا سؤالا قال هالوا دستي بلا هذا حجي بس خل نطقمك يا خاطري بتسنقع كاب ماسميلا وين لايف كده اوريدي صبع التحدث يوم كما قالوا نفعت بس حتى خلاص صوت له خم موتيفيت قبل نفعت له قال بضعت له قبل مثلا قال بس يفعل كابس حتى ولا نصبوت كمان حجي ببيك ابدي بمجوي بخلي قاعد كمان له تيك توك حتى جانا بحفشات حسابتها مسلك نيرا بيفي أفتح ماس ميدا تسرح الله سبك أو دهون حجنا عملت ولا أمنها خدمة سوون قلنا ولا كاب أب تيك توك راه ندير بس إنستغرام بتكما قريب دولا فيسبوك تيك توك إنستغرام قريب له كل حد يبونه أمانة حق ما فاك ما يبي قال إن لايف كل واحد زين الفضل إحنا ويكا
كأنا زي اللي أخلوها خلاين ترديك حزي بهاي سلك سدح رديات كان بس حسب تردين عندي زاو لا يبعتين لقني أو نجرسي ترديك عو زلقني أو نجرسي كلك سامزي اللي بيننا لكنا وراله يقدم كلك تلخص خرش كم تم بلعن تقني تلخصي بك أنا على خلايف تقدر لي أنا على كلك تلخص أنا هم زقبريه هم زمتي أنا حزي سوري إزني لا يمكن أيرداني I'm sorry إذا تات جلس بلوز الحجي خون خالي أنا حجي زعلناته بزح بأيديا قرية بالليل كم إنفلونزات كن ناي تيك توك إنفلونزر نبلن سوات هالوا ناي تبغى حما سوات هالوا مالتي حجي أنا قطعني تن فلاي تن بتبغى أقدر سوات عمل فوتون سوات هالوا حجي بصحات هالوا سواتون جياناني كم مقاز قناة سوات هالوا حجي تمادات كاس كاب قال كمان كم استنات هالاست وديس كمي ما زي ليلة بحافش أبو ودات كا ودي أبزقنا عينة موية آتي صدي ودي مخان اعترفاني كل جزء بوزح نجات ترينا تقول دايت قاليا ترديك كابزقنا نجات تعرف قاليا بسرح لي ورأينا موية بس بلوز اللي حد خينه ببزح بعدنا بالسدات بكل نجات زبدة لاسي نخوم نح للدليل سوا ما ريت أنك نبرازي كلاس أبزح ساعات أولي حجس مور كمان سي مثل اتباعي على يودات كرخلص يقبعد أما هاي ترديك حجس ودس ما وإنفلسر كوينو ولا ندق كوينو سي من عاوم ولاده ناس جبل نقراسي كاب مقراس لدحك أي تعرف كلا كلا ولا بتصبح سوقار حجر بس حاجة تتصبح ودي ود الناس لا تتصبح ما صار حلارسي أنا أخذ قبل الحلارات تقول إلا أنت بتحس ود سلوز غور خون غلي أو ده حجر ولا بدون يعني صراحة اليوم سي بعلم ገንዘቡ አሚን ይወስን ተኸል ማስ ደሆነ ገሩ ወይ ፋሚሊ ድግልስ ኩሉ ኑራ ጽባላ ታጓዳ ተጸባይ ጽባላ በሐበሻ ግን አፍት ቆሪ ድፍት ማስ ሜዳ ኮይነን ሲ ንኹ ገብራ ደጸግመን አወዳታይ ጽግሙን ይተሐሳ ነሩ ሰላም ሲ ትላኒ ተመልሰ ደቂቃ ተቆሪካስ አይ በቃ ሳሚ ራምዛ ከበል ይሞት ተረደን አጋ ከልስ ተረደን ዳር ተጠቆ ደቢላ ከምዚ ያሰበች ተረልካ ተረደ አሚን ሰው ተሊያ ስታገያ فوز كونكر صبحوا تاف كندس يلنا أنا سكابهم لعسانة فتية حتى هو دسيدني ما لسه لا بايزوي ناتي رديتي بسبب أخسته تروح يوم بنات رديتوه لا ناتي أفيني يعني حد سب حجي بتحسن هذا اللي قرب شيء حسبه لا بتعرف بالك يا حاجة يكون بتعرف بالك يا حاجة تي أنا حجد أني غاية تزربتها بما يجي بقدر ما سمعت الله ما ديت لنا قحوات ناس بوزح ساعات إذا ما تسوى السلوى جاءكم والسبب قد يتقول مسير كخافت تصبون نجار سنة تخوف يدري شير دخون درس حقات تحمق نجاري تعرف ده تمشي حد نحن تقول تعرف على حاجز بتعمي تخيل بك فايرال واتس تناتا بتاع مقبل صرح قال لك حجز بيلا شو صح جانس كان لاقات أم غيرسي إذا بدي أصلا حجز ما أنا تصبون مقبل تغير عن صرح بس حجزي بكهات لا ግን ከም ትድድለ ከምቲ ክሳይት ገብረ ማን አይ ይኸይድ ይረአይ ግን ማር አይኮንም ቫይራል ወጥ ጆንታስ ይድልይ ነው አሁን በዚህ ጋር ታምስ ቢላው ሞተይት ንጓርሳ አገዳሲ ጽቡቅ ከደሎም ነው ተሰርሖ ስራሓት አዋልድ ብፍላይ አለዋ ብዙሕ ስራሕ ስራሕ አዋልድ ካለ ሓንቲ ደይኮነሲ ወላ ቲክቶክ ስራሕ ገለ ኸይደን ገዘን ስራሕ بقول خير نقول نقول صراحة مو صراحة تجرب كم اللي قبل الله كيف ينابر هذا البنس أنا من حتى حط حاجة لا أوكي ما تفلوك صراحة مستوعب ولا أنت نفلوك صراحة سي تاني كاميرا نيسأل ساعات كمان سي تعملتها جزيز رخبة أنا سكلي عدو الحجي تخمتات نقل جيران حليفة جلس نفسا كيلا نغطين تخمت عمل حق صعب أجي ولا حما أصب ولا نبلوك كوني صار عدة لنبو إنامبا كم زي تقاقر لخيلو دزار وشابي اللي شارينا نقبر نتصر فيه نتصر بانا تحما أنا قرنبا حتى ما عدت كزير خيمنا تقاقي خان بلو أصباتك كنا نحن أبرا من تتصر من ذا المقرات من الرئيس دوش قرب شنو وحدينا مسلم كم سمدي تأتي كان لكالن تردي كاري لا أنت ذلك يوم سمعون كله هو حز وأنا لايف سبت تعرض الخاتي حد زاس زود دايس لا خلا طوي ومط طوي هو تاي لخون ساعة لخون مكرهر نجر موتي لايف عتي ناس نما تفاعي سمبي خلت تقرأت تفاعي سمعتي ناس حتى بأكل كنا تعرف مصري ما والله أعطينا ولا إزلا تعرف هم زغير نزي زحمة قصير زك ساعة
حتى دحناهم يكون يحلو سخاهم صغير خلنا نلاقي ما بقى تاجركم أنا أبينيكم كمان نتعرف من ما تعرف غيرك وطع الله يفهم تتعرف غيرك كأنا حنا تتعس تحقق بدي سيد صقلي كأنت تطلع جيني رأي زين ساعتين يريز علىك كأنه بناقيت كأني كاتلس تانقام زنزلات عنا اللي تتعرف عنا ذلك هم كله ويجيكم هنا عها نيش تعرف تزبكها وش تعصب نو بعسوس تهليت كامستات محتاجة تعلن يرت زعتي من رأي خطيرة تردك تهلا النيران زعلات يلا سنتري أنا لايف كأنه كي يرد عني مزاح عطل مني هذا تغني أنا أريد تينا تكلمتينا مزاح سجلنا حلاتينا حنت نمودات حنت تريفاتني تمنا طول تقدر ما بوتان ما هاي ما أنا نساق عزيز سلين رجع على تردادهم فقر شو زيادة اللي أنا قاعد تفرقكم لي ما جمري هذا حسبكم ما قلت فقر يكون نقرأ شو أنت غير نقرأ شو مو أمد هو كن بعث لليوم كويس طيب بس اللي قاعد تتبع صور لكم بأسي أنت 5 شهر موساديكم أبقى مثل لا تقانعي فقر شو مو غنتي طبعا كم سيلك ما قولي هو 5 وايتون أيتون يا خم قدمت كاي تقدم كيف خنت ما نجيرو هذا استاي قبل أنا من الشيء هذا زند تعرف أنه لا استاي قبل كي تقسم طيب من لسه لقد دعيت تعامل على نفسي دي عاوز لا صبغ خير كفو زنت بنات كاي دوز هذا حساباتي عاوز حب صبغ مجلس ماسي وحدود صف النسيب صغير حلال يخكني قنعي مو صغير كملسات أنا أعمل بيسال أعتقد واحد هذه هاي واحد يا أنا ولا فندق دك نستيو نابستل عليه شهزستين ودي قديم كتكست مصحف كبرتك خمسة قد يرنين زردو بنصار ودات جن قديما بمصحفن كبرت أقولي ما يفضل نابش شهزستين ودسي كتيفن تكست ملاس كم كبرت نزود له يسمع بنصار ودات جن انت راصحفن كتيفن تبري سنه لومسي كبرت أقولي مريسوم يخبروا كمان بس حد اللي حسد فرديك بشيء بي تردي إنني إذا أقنع أنس بزح جزيس أي ترد أنا نعي حكي هم مسيلك حق اوكي حزي تو أفيلبل مخانس ريغا يا فوتي غايا قوالسي تفعلت خايا بيتهاس كوتر تقايل ولا يفنس تحف خالس يقول لي ملس تلغى ريعته صوتي لا له عرس النادها ود همود بتن مالتها قلت ما مسافه تلقصكم من لسه بيدات لها زعقن تمسيت خلني انت واقع كاغن دعبو قالوا يا ايفتي هم انا بعلقهم نسي انا زياده ولا يبقى اساني هي حزاري انا مش زي ندير له مالسي اوداتكم هنا انا بعد عنده واصح بلاس كمل سلقه دس بلني قلت فاتح تحدير تعال كمان تفوتوا يا عبدي دحدهم جا اول جن اللون مغناته يمسك حاجه حنت واحد قلتيفا دهون نغرون حد ود ملسخت ولا حسيبا عند زغون نغر تقبل بزح غيزي كم ودس ايكون ودي ولا حد على جيكو حتى خنزارب تاي دحسو لنا حنت قالسي ولا ليت فوتوا الله فوتوا كاي داتكاغو بقى اخت سقيقه ون حرايك تلا تقريقه عندو تقولات ما يودا ترديهم ابو والد جن ولا حنت تفكر كمان نخدم السكاس من جزيات وسط مغناته حسيبا اساس تروح كنت تروح دمساوالك ولا عمد تقرا ولا نحد عارقي أنا فوت حاجة عمل ملو خلا بيلاته تصفي كورة من هاي لا تمودات ما لازم عارقن ده يدلي أسكت فرد ده تكون تغلى عمت ملو تحسبه ما يا زيا كل زخولة تبرو حاجة أنا مسوي السامع مسوي ده اللي الصغير كم يتبع واسقط فايت من سنة أنا حي كم زرد عن 5 سنوات أقول لك ناتكم رديت بنات نسايد كم فتونة أنا مرة أطلع كات من اسم الاستابيكاس كم زي مصبي كبرت لا مقدر سكات من نوع عقلي هو تايدي أسيل خليه من الفني كومي بلاني كومي كونا زين عاركي أنا ونحجاب زاني في أنا تلوس كم ترد أنا والس خمزي قلت إيه أنت مدرسة قال أنا قال كم زد قالت سمعت لو وش أنا حاسب إنك تقول على ده هذه نعم تحكي أودع بحر كم يكون معي تسمع مثلا كان عي بس يعني كم زي مرة أتش كم زخم أكيد هذا قرب سبيس كلهم تقولي أنت حر ما تقدرين نام سخم كأنها زي جالك سبيس تقولي هنا تفكرينها اللي كتقولين حجي نت نمهاب إلو زمت حسب ما نسمع معي زي كمان سالين هيكون دي أي بسرقة سكوت أكل غير متى سلام ولا شيء لكن مسك بيجوا ورينا على الخنفيلين هم قال ما تنصص في ويربيهم على بحرف الشعب كم زي نعي متى مسلكة ما تفتيناكم تروحكم بهم يدي مسك ماكم قاعد زي ديستانس اللي ما عنده اللي مسك
بس حلو أربعة نو كم نقص كجتا قال كم تقول لك فيفو تمون يقول لك ولا نخم نلس ساقو معرق ندي تودي قد سافرت ده تكون تقول لك مهنا تخد قربت خينا صبوا جراكو ترى بتعمل قد سلا خينا صبوا جراك قربت خلنا زود زي مهنا توسي نهار كاتيفا قريبات تحت ولا تقول لك نهار قريباتو كم زبوزح مغرب في خمسة يمان وكاي نهار كو رحيقة تمار رخا يسلا كاي متون زحلو خوني مكرر زي لسه قل ولا بوالف كوميكو أنا حجي بتعمل من حرب دقاق من كوينو كويس لكن على هيك خمسة دقاق من بس أنا كيا أنا أودي لسهم يتردي كذا ساسي زي لولا في اللي مسخنا مزابنا مزودسي كموني هذا يخون يلا يحسن تردي خلا إنجر دقنا كلاكي ها هم ودي فلالي هذه بس بوزة حتى أقولات نحل بالخون ومسرح قد يجزع على كانت كونسي زعل عستعنة تنتكبر ويبغى عنك حسوي خلي ويبغى لك حسوي خلي تردي كسادها سايدا ما أنا سين تقول سين عارف تود حكي أفتودي تقول سين أوكي على الزرع أنا الزرع نقول ده سادس عربي أذكر صوني زرعك الآن الحركة زي اللون من اللسان كوني لان كم زي يسقط آوي ساعات وستاس أنا أسلنا فيفا هم ولا خلنا ما عندهم تاني هم اللي سنة على خمين تاني ترديك همنا هم تحساس واقعي ترديك إذن رأينا عصين جيرانكم تحرك ملسولي كفل بلا موبايلانيو إذن كحفتي جميرو وأنا فت أنا مدعي لي ملسولي لا تايم سني تري أموسي يتعرف الناس تري أموس أتكاس كفتبو كأصلا دجنا ينادي يبل جزع كأقدر على تصفر له جزع أي ملسلة تأتي وقريت لحنا وعليت ملسلة ساعتيلا ترديك كبعد إلى سلة الخانة حكوا يمالتي لا تنادني اللور في السيتويشن لي رزنا مجمرة بتلينا مجمرة حق كونترلس سحفلة تلاحظ هدسي بلا سحفلة نقول سلك ده أبي ده جزع الحس هاي جزع لا أتفلت الحس سينجرات سبايت له هاي تقبل سينجرات سبايت له أنا سندعي كوني لين كان لا تصبح صح لا تصبح كوني لين كم سوي وي تتولك حسل بخسل هاي دني كم واحد بلا زي مخناتها والد خمسة جورانين اللي حسبان دون كي خمن الناس كله أنا بقى أولي تقول لهم كيف أنا أنكا أنا متعرش حتى كونت مزاول على حرف يخلوه أكثر معناه متعرش أخون إزاي كنا بحكي بحر مشاس أنا كان بتسافر باسم قبل كهلا قصي كان زي أواكم سمعت أيرد أنني بحر مشاس أبزخونا قات أميتاتسي مش تبله محل شخص تبله يسوع أستوعب كي خاص كان بي كل حاجة كانت مصطلح كي خا ينافق حمي مسيلكي فيفا كل وياي بالسي لخونا يكون نجار تبيلا نعلي دولو ودي وي فرنيا تاليو أو لخونا يكون تام تستوصي أكلك تلخص ولا ابن بتعمي تزعق تكست دير هم يوعي الخس النير ترى ديكي ودي حنت نجار تعيزو even ولا في جرم لنا جرسي سخزي قال لهنا لا سرعة خنا على خص ويقط لا لسي أفتى يواقع لوست سمعين تخليه هو يسلنا بود مت بقول مت ودك حن سرعة تعزم من النجر سمع يخلي كريه خلي ترى ديك ده حري لستو صار يستجيروا عرفون هاليس وين زعل سيدو إذا خاينا هذا نعم ما كاري لنا بدنا نجر سببنا على الناس ويننا ما كم تبي أنا حدا ما بعد ركبكم مرة عقل نزح على فوقهم قبل ماسي بما تقول تخوي دي تصدق دبل تصدق هو أنا مفرس عدل اللي عليه سلا شاشة غاوي تخيدات تغير اللي جات تخيد تاني تغير اللي يلو العيان حصلوا سيمنسي ما نزح على تخوي تصدق إذا مشكلتهم كنا دعمون داتهم مساعدهم كيس سامع فقر الشوي إذا فقر الشوي عبير سان إنترتينمنت زغر المدبي لايك كومنت سبسكرايب شير كي ترسلوا عم زغط المدبي أهو ناتشورال داي شامبو كاب جنجبل حنيا تقلنيم حمور رودن كالوت أورغانيك زخونو أتكلتن تواتي زدالو غينو أبجحمنا خونت صغر رأسنا بشبت مسن شجر كاب حموشتك ساب 10 دقيق بز شامبو بمقبع كانت فوق نخيل أهو داي شامبو كاب زخونو يخون كيميكال نتس أخوينو هم أون كاب أورغانيك زخونو أتكلت استوات أمس مخانو أب صغرنا زمصو زخونو يخون قد أتيلن كوادا صغرنا كبزحن أنصبارق ጽባቕ ክህልዎን ይገብር ኣሁ ዳይ ሻምፖ ዕድመን ጾታን ከይፈለየ ንኹሉ ክገልግል ይኽእል ፍርያት ኣሁ ኣብ ስኮትላንድ ዓባይ ብሪጣንያ ዝፈሪ ኮይኑ ክትገዝኡ ወይ እውን ከተከፋፈሉ ምስ ትደልዩ ተጠቂሱ ብዘሎ ኣድራሻና ክትረኽቡና ትኽእሉ ብተወሳኺ እውን ኣብ ኩሉ ናይ ሓበሻ ድኳናት ተዘርጊሑ ምስ ምህላው ብቐሊሉ ክትረኽብዎ ትኽእሉ ኣሁ ዳይ ሻምፖ قفعنا
ፍርዲ ስድራ ቤት ክፈላልዩና ወይዋወሉ አቢላ ቢላ ነጥላተኒ አነ ዘቆርበ ዝመደብ ስኻተ ዋዳዳ ኢላተኒ ምዘይኑ ኮይነ እዚኣ ዋዳዳ ታይዳ ከመይሞ ሌላ ሓንደ አለና ሓረ እንደና ናትሰድ ኢኽሞ تعالى طازان با مربطة ታሪክ ናያዚ አልመሕጂ ተጻዊትና ያንፈልጥና ኦሬዲ ኣብዚ መስተታት ኣሎ እዚ ተመስተ ስዋ ድዩ ኣባዓኸ ድዩ እንታይ ይፍለጥኒ ወላ ስሜስ እዩ ከመይ ገይሮም ሰትዮም ከመይ ገይሮም ዝፈልጥዎ እዩ ሓሳብ ብቪቮ ክንጅመር ኢና ቪቮና ናይ روح تفاضل ستاي بتاعنا ሰተይ صغير خطوط فانتا اورنج ملعفة ተተኒ ህዝቢ ሪእዎ ኣለዉ እንታይ ምዃኑ ክወርድና ፀወገ ወይገና او حجوس دم صيمله او حجوس دم صيمله انت اخبري كيف تبدا قالت انا رب شاله انا بقى انا تمام سلامي حتى سرغونة استزعت بيت طلع حلوة طلعت يست ايوه كده ما يفكر اني سالت يعني ست هو اذا فكر استمر كان حاجه تدقيق كده سالت يعني اتوجه لا مريم لا مثلا ده بس ملكان انا صراحه عندي النجار هالرايد اللي ضربان انا نص نبي لانه حزونه اريد انا كنت انت قمتك تخرئي قرب اجن خلينا نتسي هيوت تغطلي تشوون تغطلي تغرشوا رواس انا بوطاقي بيباني انا بهاي برازر هذا اللي عطت تغريها شو تايدا علي بدي انا لي راي ما حجرا نتينا له زينو خما يجري يستمغر رينا اسكراي مستمغر كيلو تسكمي فليز بدني كم ناي فيفوري ولاس فريد ولي ناتقا رينا بيباني لا بايزو يمسا غير كاتاتيت كا اجركا صبوت غيدا اجركا فرتين كما ثانك يو بدل فوتو امري ولا انجي مريد يا فانتانا اوريج بريداتر انرجي مستمات مستر كله مستر كله ابزي انا رازم قاعده ايا بسم الله اتشجر كثر يعني اكل انا صوتي تطلقي عندي هنا هاتي تكسخسي سام ارادا قص لي قد ها كولا صحيح انا عيدا خيسي دي ما يفكرني من كم عندي خوينا انا فين حاول جاريه تايزي وسم تقسم انت خلني صباح حسكات نقرنا مريندا وتحست حزوه مريندا سو سبريد كده ناي اي كنا اني انس زي اقل هنا اسيا انا بقى محرقت تدبر تيسر شيء بالتي بسو
هاي أبت شكر بزح تاعنا كمان مستوى حواويس كاي تقول لنا بعد يسر حج لا تغني دانيا ريح نقولكم ما تصبغ يعني مستمر استينا دم بزخ مرة مستمر جن فعاتكم بايزوي ما رسيد حانيكم تمثلوا أنا خمس دقائق قمتات حان دخلكم تمثلوا خنا حسابي مالتي حرام أقولت عزتنا حمزة تريوت أنا حكومي مزاحي تجاجين أفتا أو بول ترايد لا أبغى راين تجاجين تاي إنرجي مالتي أب كاد كله تصبغ كيدمه تيجي ما عرفت عليكم مالتي فعاتكم بايزوي استمعوا يوم يوم استمعوا Thank you. مولو قرات عزتنا عزت صلحت مرد هذا تودي على أكان مرد بسبب لكم سنة صلحت thank you نعاخ حاليوم صبغ تمني ملكي مس بعد سقب كخون حدركي ناتي هفتقن السلام كم يتحكم قرات عزتنا أزي فقر شوي دما وترو عبير ساني انترتينمنت تقربوا لكمي تدليوهم قالت واساتي زخون عين التواسع تدليهم أبكم تقمطلنا حيزركم كمتيه هجنا بزغط المدب قبلكم ناي هج مدبنا بزعبا ناي درفي قد ما كنا نروكم يعني قد من زمان من صحيفه درفايك أمني فلتي أخي نافع أزيا ساتو أزيا ردي كلامش تنقدر كأي درفي شو الصغار تقدم يا خمد بالكان زي ما قلت أماي درافاي مني تفلت أمانتي بيجوا آخر جمال وطري سلسلة ليه كل حرينا هاي سلسلة بعيد كتعرفي لا خيت داخل مني تزغر قوة كي تتعرفي لا سبك مسلي انتي زي كون قوة نسلو دا رسق مبلكيو أسرات قوينو مساخ خلو نابي تحكيو يترف دون السخي تقباليتو أقداو الزرقحكي أب إذن خي كله سامي أيو وعلا تينا أتمنى أطلب فتني درفتي كتعرفي لا كي تدخل مني تزغج قوة كي تتعرفي لا سابك خط مسلي انتي زي كون قوة نسو دا رسق مبلكيو أسرات قوينو مساخو قولو نابي تحكيو يترف دون السخي تقباليتو أقداو زرقحكي أب أزنقي أنو تسميحيو ولا درافي حتى درفتي لا يقلم دخل ندعي لا أنا كو قدم ترقبيان يا أخي بوكي تقولي thank you لا يقلم أيكو أيكونن أيكون تاسفين كش تمسك نيري أكون ما يدرس غيري تنطلق فتنا عم كلهم درك صحيح نبات حام من ضعفين بدا هم زعونا نور أخجران هيدا مريم ما كده هو أنا هو لا يقلم لنا هنا أوكي هو لا يقلم لنا هنا لا ها لا يقلم فتني أتجاهل فتني أتا حتى أنا سكران اللي ما بيلهم هو عارف يدرس هم يدخل فرقي زي نقطة حسب على خالد خلنا نجرب على الأساس مسيك على موسى ده مساعدة أيه بالله نقولكم أريا يلا من زمان برونو رغيب كيف من زمان بقى برونو زي تخيلنا أنا ها حدا رغيب كيف ما رغيب الله برونو ما زي ما آخر يكون أولهم أنا برونو شعور مش برونو صار عسكر ولا بيبات نشوف ببزع زي ما صار شون معلوم صار عندي زي قلت مدري صريح عليه أتايا نايدا واي أتايا فين خلنا واي سكان يوم تجلس هذا جميل كتعرفي لا غير تدخل من تزقج قوة كي تتعرفي لا سبك خط مسلي انتي زي كون قوة السوداء رسع مبلكيو أسرات قوينو مساق قولو نابي تحكيو يترف دون السخي تقباليتو أداو الزرقحكي أب إذن خلو تسميعيو على تين أخي في ألو قوة أنا أنت أيقن برونو يحكي لغي أولا يقول تأتاو ما نفسها مثال دقيقة أكبر كانت قطع ما يترغب كون تنبهو قد من زي ما نعم يحبط مات هاي وإذا جاء لنا حج مقانسة أمسي خلها ما هذه جدا رفت غاي جزاك الله يزوي
إذا أبي لخ أبي الكلام أبي بقى أبي بقى أي عليك فتن عليك هو بيت كان عليك تقول لي ها درس فرق قد ما زي باقصة قد ما بقرأ له زي ما بعد يقولون تارستا أرسطا ما زي دي سواي بس زي ما قلنا بغرر عوام كهل برام نعم أنا قلت نعم نقدر نقول لي ما هو عم زار الفتاة يا مسيرتي كي تدخمي له أنا حج مشان الله زي أنا دي سمعت فضحت يسمعهم ممكن أيضا يسمعهم جزء حي كسبنا الله زي حيلا له أكاديمي السمع وين تعرفوا كنا عبزي عم تقول لك يوم ما بقى يزين حوين أما يبل كجتم طريعنا شيء كم زاوازا أمسي لفقر قاحيزو زي سدد يترف فطرتي سبب كمخا أم بس برخا اللامد قليل مسيلو حيال فقرخا كرزن عبيتك خبد مكر قدا مكر كانزا نزح لكوا زمان ولا بيزا كابتن ولا بيزا تقدر مرة ذكر كان لاركي مهانا خليتيا كم زاوازا أمسيلو فقرها حيز سدد زي سدد يترف فطرتي سبب كمخا أم بس برخا زلامد قليل مسيلو حيال فقرخا كرزن عبيتك خبد مكر قدا مكر كانزا نزح لكوا زمان الجوان وانا تعرفي مسلم يترأي أنا أخو كم زي القوية يعتري أنا ما هلا بكا سوق يتشجر حجي صغارتنا تا مثلك صارتنا كا مثل أنت أرجعكم سنة من خمس قلت إنه كان أسبوع شو قدمت هذا رافيت كده خبر لك رجع فتن بقى لما تعبت سوء عبد البرادر أي شو بخا كم تصوع سي قلنا بالخمس واحد ما فتن ماني هذا حوالي كم زاوازا مسيلو فقرة حيز زي سدد يترف فطرتي سب كمخا أم بس برخا زلامد قليل مسيلو حيال فقرخا خرزن عيد كخبد مقر قدام مقر عنزا نزعلو هذا زي تركب اللي بتتكا وزع كبد باين تفلت عام تقدر في مسنا قولك قوي يكتب لها صعب كلام هو فيت أنا ده استعيت تزرع أخوه كردي هاي المخانس مسرع خاين تردع كاين تدرك مخان دركف مين أبجيت هو من أما غير دربنا كدرور جوس يعني الكيبورد دي هرب مو تاي تملس ليها اي حسب لك هذا يملس تحنيقه درفت لي صوحات طوع له زي صوع زين حاول طوع ولا هيسفك من درفتي ولا مو صوع هو كان يتقردين كان هو تقري راي إيه ترحس شو هاي ولا نسوي عدن وعليك ليش تعيد بعدني انت ورانا هاي انت لما تدخل لا مش غير اللي غير تحجز هلا كم درجة كان هذا خيراتني مثاتني عارف هو يورساليم نود يوسف يا دكتور جوسي زي قدمي زي ما هاي يعني حيت بالله في نود مشان زي ما تعرفين الشيء اللي بالي في فونا باقي ملسكم من كلتهم درجة صح هذا فلت كنيركي ما بالي مدخلته
ስምዒተይ ብድብድቡ ስምዒተይ ብድብድቡ ቋንቋ ውሽጠይ ምስ ኣንበብኪ ቃል ልሳነይ ከይሰማዕኺ ሃለዋተይ ምስ ፈለጥኪ ኣርኢኽኒ ኢኺ ፍቕሪ ብዘይ ሕቶ ብዘይ መልሲ ፍቕሪ ማለት ብዘይ ዋሕስ ብዘይ ድምፂ ዕጋበተይ ኢኺ ናይ ወትሩ ሕልመይ ወሃቢት ሰላመይ ናይ መጻኢት ተስፋይ ብዘይ ኳርክኳ የላን ዝመልአት ጎደለይ ጽምዋ የሲሳ ዝቐበረት ተስፋ ዘብረቐት ተስፋ ስምዒተይ ብድብድቡ ቋንቋ ውሽጠይ ምስ ኣንበብኪ መፅያ ክላምሻ ዘ ቃል ልሳነይ ከይሰማዕኺ ሃለዋተይ ምስ ፈለጥኪ ዱላ ናይ ዱላ ረኺበ የላ ግጥምን ዜማን ኣይ ዜማ ፈትና ዜማ ዳ በዓሉ ዱላ ሓደ ተሪፍ ክለ ግጥም ስምዒተይ ብድብድቡ ቋንቋ ውሽጠይ ምስ ኣንበብኪ ቃል ልሳነይ ከይሰማዕኪ ኣርኢኽኒ ግጥሚ ኣይረኸብክዮም ዘይማርኸይ ክለኽርስ ትደርፍኸይ ክድንፃውር ግጥምስ መን ኸውር ትብሎ ግጥምስ ካብ ዘውዲ ለምዛብቶ ብሽም ይድል ከምዝኮድ ገለ ኣይኮድን ሽም ገለገለ ከዚያስ መልስ እያ ካብዘን ሰለስተ ሓንቲ ክራወለክ ገብሪውን ኣሊሉ ኣኩነ ኣኹንዳ ሽዑክ ይልዓለ أيدي حق ذا المرجع ورا اللي كله تقول حد عاد الفصل الدنيا من أمر ضيداء ما كان حاجة عقيلة ساعات ساعات عقيلة من تقليد كان زنك واحد تقليد قرن ساعة كبدي له بس على بالش كيف سوستي يكون إيش بيلا خير كنا أنا برازر يس أسفل لك يا عاد مصر وزامي وزام ولولو كي تقلمت تعبدنا علاقات زو زارع عين ما يتنس عسلا عين تومين دابلت قبل البيع عليرا زارع ما يكون لا بس نتصوغ صفر يزنا غير مسك سلو مني كنا عملك قبل زي ما بعد أرسطان زارع ولا ترى أستيم عم تعملوا زين ملي سوي فيه مع برازر تعرفت في جمعة فلي تعطاني حاجة ما فيه بس ردت يعني سامونكم كاس خنا تتفرتي وسنات كيف وصاكو يا خوينا اوكي يا أخي كان قلنا تحقاق تفقدوا لنا محسن يا أخي كان كذا ما يدل قدر أنت قاعدين مسك أوي تقردي أكون تقردي سلام أمنا لو بزيحكي باي معلال يحييكي أن بزادو تقاويحو أباي ورا تنزيحو لو مساجوخي قريبا سلو علقي الجيجي سبسيبا أيتسمعي نورا حميدا أفتنا عين أوران هوة كأوتي حلالي لكن أنا بجرب شاسكت أفتنا عين أوران هوة كأوتي حلالي بيت قال أزحجي عشتكم درس لي شو ها مش وي لما كسكت راح هذا اللي مخاطر راح أسندي أمسي يا بني وي شو كمان مش مو ليكونس بتفتح درس أردم بايت سو تصحيح لا شو مو كوري هافتو من يزبها ماينس أردم حرك قلت مخه زي ما عرستانته كعوتي لا عاد أتسمعي تبغى تبلسي تعال لك كعوتي هاي قلت ترى قلت مرة مع العرة
واعز دافيت فلتي يا اخوان جد أخليه مو قبل أنا فقط هو طبيعي وين أوي درا ما سي ما قلت ما سي برونو يا قلت مريض زي ما اللي زعتها ما حبي هذاك ديسكا لا فرح قطني أسود تبغى هونو يلا سنين من لو برنا سنرجع عندك أنا أرد وصلنا من أي قدام سنة أنا غافيت كذا غير كاسين برا حتى ريفاني مدهمتك من لساسك أسيز حساب لبي سميرات اللي سجن بغيلات اللي دك عدي أسيز زعلم سباي زي عم خسبة عيفوتني كباخي في الله فقر لني معرق الكلة يمتأكين نقول سجل ناهز بزي ما متأكد نقول سجل متأكد نقول سجل جلست غاري وإذا أنزلنا تايمر حتى تايمر ملس حق زكاة خانا ملس لازم مودو كله خينا ناهز بيهات بركو سيدا ما طبعا لا هو كله تسمر أسيز حساب البيع جن نادرة فاتة إلى ده ولا نهيز بقى وجو ما كنت يوم تسمر أسيز حساب البيع سميرات اللي سجن بويلات اللي دك عدي أسيز علم سبا زي عم خسبا عيفوتني خباخ في الله فغر لني معر قلقلة يمساكين كل سيئة كافي تمسو سكون أنت فتن تايدي تاقم فيفو خوص إلا تفتن سايت فتن سرطو لهم هابتا حسب سمفتان شخصي تقدر فتن هذا استرد لا ويبقى تامي زي ما يفتن لو زقت دي لا تقص مو تايدي تدانا فايسي لارقا كل اسبوع عليه يجوز اللبسي هذا استقنع بات اللي كامرو دورا فايت الركاب تروحوا لهم كتግራይ حق ذكرت ناي تግራይ نتግራይ سيز حساب لبيه سميرات اللي ماشي سقامي بغيلات اللي يا قدم مجمرة السيز حساب لبيه سميرات اللي سقام بغيلات اللي دك عدي السيز علم صباي زي مخسبة عيفوتني كما في اللي تلاش فقر الذي مع عرقل مع عرقل بس قل بس أكون له بونس ايوه زي هذا هم عند درف كده درف الخير وي مالو داي وي ولا انبزاز من هيري حدك ساعتي تطلع حدك لا مديتتي تستاي أو كان ساحل له يعني كده صدقة تقدر لا انبزال آخر كوستر يقول صار الله يتعلق ولا صار الله إذا ما يحبس نبص عبادها كان خاطئ أو تنسى صمم قيدا أنا ما يدي أتتباهي كان اسكت شمع بوكور واو شمع بو متي حاجة تمز باين جوا حاوس متي شمع بو هذا درا فايس حاوس شمع بو كيدا كنت أفيم وين سامسونج حاوس أرجعنا شيء كذي سامسونج حاوس نهيزبي قلتني سامسونج حاوس أنا سألت نهيز بقى خذيته بلو أنت هو خذيته نهيزب زي منو تاني بعلون نهيزب شو مهم تقوله نهيزب ترى نهيزب حاوس الله فيبو أي كل مودي حسبكو أي كنا اللي فتينا وكأجل عسي كميدي تقاريس هذا يصغر تعزب تنازل صنعت صوتا أبتدأ ما لا فيفو تصبوا كيدا لام سنة ده صوتا كم أخو أي ملص كان لين زينو أي بدي أنا يقولوا أزي فقر شوي دما أبي إريسان إنترتينمنت زغر مدبي دهون عينة مدبات كده يخلهم كم زعينة تواسعات كده يخلهم أبكم صحفوا لي دست بالكم تواسع حزتكم بتي أبزوت مدبك بلوكم سبسكرايب يترسل نعاخ حاليوم صبغ تمني ملكي مس بعد صقب كخون حدركي ناتي هفتق هاي كنا تعزتنا أمي تصنيحكم زي لومي ترى نبرة فقري شو أبي إريسان إنترتينمنت نيمو ودعتا نتبي نيمن قر بتحنا لنا من قدام يروت نسلكم سككم دكتور اللي صادوا كلهم لسنا سادت بعد غادي بعد غادي معي حمسة نحكم مرة ثلاثة كوب اللي تنسام على هذا يجمع زول قوني أجن أقعد أنا كنا قلت تدريبون بوت سالسة يلو هذا يزول قدام أنا خون سلسلة إليه حسب ما يا
كم نايم كنا نتحالف كلا عيني موني نايي حزوزين أنت هزلت ما تقدر ما أقرنا شلل كوينا بناس كل كان له مرة إندم بالوا من هاي مثلا لوي أنت في برايفي بايزو أنا زي قرشيك زعزع أخن تردي كم سبي بواي أحد بركات مقراوي دسلو لك كتبكى كنزل مصدقت لك حبيبي أنا تساعدت زي الشكر كيف بحكي أنا مدري فيفيان بايزو يتحس كتسجم أنا بالقهوة سيدا ولا خساجر حمزة مدوي لأن ربي شندوس ذاك ولا تنجز لأن والله أمسك فرصة غيره على قلت أنا حالك زي أنا كلت شو أنا ذكر أنا أروح عليه هجي فرصة عسل تغير زي الصغار الصعيد قلت لك أقدر تنجز عتك إذا حصل أبغى يسوكم بقول ولا عمر ساعة ساقني واقف الله بدحنا أمن رأس سكراتش قدامي تقول أنا هجي خالد يخوتي ولا بدي فرصة قدامي تقول أنا استعوتت ويك قدامي يكون استعوتت من كوين سمعكم مسبقا أكون تصفر لي هاي نقولكم لي إيتا أرجع له أختي لقيناكم أشوف شركة كم دي أمشي تفضلي خاصة هو تينا لا عيسى لك هم دي أنا قرر أنا حبكي لأجي هذا ساعتهم أتناضبي سبع عن كلتا 50 شو منتنت ميزون أوي أجي 15 من مسألة كان كنت يوم منيو خوفيلو قيمة لسه منيو قبل الأسبوعين نفسنا نفرقنا بايزوي ما توصي دين كنتي لتتصبحوا هيكون ثانية فجمعت إلى اللوت قداي قلت سلسلة 4 تدمر 10 5 10 6 أكيد كم 10 سلسلة تدمر 10 تغلط أو ديل كان 40 كان لما تسمع كلتنا طويل بس 5 شمتان في بيان قدامي تغينا وقت الله خال أي زينو محدد أقدر عني عن ما يزود سلام بلد سلام بلد سلام بلد يموت شغال عندها قد حاجة معها ينزل معها هذا ما قرأت عزبتنا إذا مدى بزياء فقري شوية فقري شو دما زدولهم معينة كاست زدولهم معينة تواصعي بناتكم من رجع حيزنا لكم كلمة دلواتنا أب كومنت سفرنا إزي أب إيريسان انترتينمنت زم حلال لفسر لمدبي سابسكرايب كيترسو مدبي أب زي ملغو نعلم يخبركم نبزو متاهم بتعمي يزم سبنكم تانكيو كبرت هابلي تنك سادة حاوي تنك حزين حاوي بخمس من رخامنا كان صباتها لسينمي بخال الصراحة وكال الصراحة كل خلقات سواقات بديت ثبتي تفاقر ፍርድ ስድራ ቤት ክፈላልዩና ባዕኒ ክብሎም ኣነ ተሓሴ እንዳፍቀርኩ ክቀዝበን ተፈልየ ንዓኸ ሓልዮም ጽቡቕ ተመንዮ ሙልኬ ምስ በዓል ፀገብ ክኸውን ሓዳርኪ ናተይ